وجلس الحسين معهن يبكي رواية تقول لما أصابه السهم جعل الحسين عليه السلام يبكي وينوح، وصار يعالج السهم حتى أخرجه. ثم احتضن الحسين طفله المذبوح ودمه يسيل على صدره، وحمله إلى الخيمة فنادى: يا زينب ويا أم كلثوم ويا ليلى ويا رباب، هلممن وخذنا الطفل مذبوحا فقد ارتوى من الكوثر. فخرجنا النساء من الخيام راكضات باكيات نادبات، فلما رأينا الطفل على صدر أبيه مذبوحا اجتمعنا حوله حلقة في الخيمة، وارتفعت أصواتهن بالبكاء والنحيب والعويل، وصرخنا وندبنا حتى أبكينا سكان السماوات، وجلس الحسين معهن يبكي نحو الخيام مشى بالطفل مكروه